رجعنا مع بعضنا في كوجينة ملا شيف، ورجعنا مع شيف دالي وشيف نبيل. شيف دالي، نذكر في المنيو نتاع اليوم، donc عملنا une soupe بالمزلوقه. Voilà، وال boulettes. وال boulettes de viande. عملنا soupe de boulettes à l'italienne سميناها، فيها شوية كعيبرات نتاع اللحم مفروم، وحطينا اكل المزلوقه، ال pâte traditionnelle نتاع l'Épidaure. وزعره شويه. Voilà، وتبدا زعره شويه، فيها des petits légumes هكا صغار، وعملنا salade fresque وحطينا في وسطها الكعيبه نتاع الريغوت. الشمال نتاع Délice. Voilà. وعملنا زاد كيف كيف ال gratin d'aubergine بال poulet. بال poulet، بنين برشا ظهر فيه chef ال gratin d'aubergine، وحتى visuellement ياسر مزيان. حتى الصغار نتصور ياكلوه، خاطر يمشيو بالمنظر اكثر. يمشيو بالمنظر نتاع هكا برجر. هكا يشيخوا عليه. به، وحتى الصغار زاد كان يراو الجاتو نتاعك يا شيش، واش يعملوا لنا اليوم؟ Donc عملنا الجاتو هذايا، gâteau mocha، و chef انت زينتونا بال crème au beurre زاد كيف كيف بالكافيه. كافيه. وعملنا فوقه شوية pistache وشوية ganache chocolat و l'amande، دورناه في ال décoration. Donc bravo chef، ظهر فيه بنين برشا و visuellement très réussi. كيف كيف عملنا حويجه باردة، donc عملنا ال smoothie vanille وحطيت لنا ال topping sauce Vanoise، sauce voilà fraise. و bien sûr عندنا حاجة اخرى شيف باردة معنا، اللي هي البسيسه نتاع Délice، donc تتشرب باردة 100% naturelle و riche en céréales، وهكايا تكون طاولتنا حاضره. Bien sûr ما نساوش Lila Prestige deux plis. Donc bravo لكم انتم les chefs. Un remerciement l'équipe نتاع تيميز اللي حضرت لنا ال décoration نتاع البلاتو مالا شيف رمضان السنه. شيف نبيل، وين نجيو بحذاك؟ L'Institut supérieur de formation en métier de tourisme حمامات و le pâtissier Manza 5. باش نقضيو من عندك القضيه. مرحبا بكم. OK، و chef دالي؟ باش العادة فيها ميركاتو. باش توكلنا في شهر رمضان، سمعت بيك عندك شقان الفطر، تعملنا livraison à domicile؟ Livraison. Mais ما ندخلش كوجينه انا. الجمله. يشتري بيتزا في رمضان يلقى. كل شيء موجود. Voilà، انا ناخذ شوية هوني من الملا شيف، ناكل معاكم حويجه في شقان الفطر، والباقي شيف دالي يعمل لي livraison هكا ولا. Donc merci لكم انتم اللي تتفرجوا فينا كل يوم على قناة الحوار التونسي، donc في ملا شيف spécial شهر رمضان. ان شاء الله تكون حلقتنا نتاع اليوم عجبتكم. نتقابلوا غدوه في نفس الوقت. شهية طيبة الناس الكل و bye bye.